intégration par partie. المكاملة بالأجزاء. يوفي دالتين قابلتين للاشتقاق على مجال أبي، والمشتقة ديال U هي U بريم، مشتقة ديال V هي V بريم، دالتين متصلتين على المجال AB. باش يمكن نقولوا U et V de classe C1. Alors كنعرفوا ديجا بأن U fois V prime égale à U prime V plus U V prime. C'est-à-dire U prime V égale à U V le tout prime moins U V prime. Donc جبنا هذه لهنا ولات moins U V prime moins U V prime. ندخل بالانتجرال، ندخل هنا بالانتجرال، ندخل بالانتجرال من A حتى ل B، من A حتى ل B، من A حتى ل B. L'intégrale dx d de x d de x. Alors l'intégrale ديال u prime v، l'intégrale من A ل B ديال u prime v dx égale l'intégrale prime هي la fonction primitive، لأن الدالة الأصلية ديال u v prime هي u v de A à B moins l'intégrale de A à B ديال u v prime dx. remarque هنا إلا عندنا u prime v، هنا عندنا u v prime. إلا كانت عندنا l'intégrale من A B ديال u v prime la même chose، فقط تبدل الإشارة هنا A B moins l'intégrale من A B تولي هنا u prime v dx. عندي هنا u prime v هنا u v prime، ولا عندي هنا u v prime عندي هنا u prime v. Exemple. Calculer l'intégrale de f de x égale f de x égale ln x. Alors l'intégrale de f de x من واحد حتى ل e ديال ln x dx égale. غادي نبدا نرجع هنا. تطبيق. Calculer l'intégrale de ln de x de 1 à e وحسب تكامل الدالة ln x من واحد حتى ل e. نسميو هاد الانتيغرال i. دونك احسب التكامل i égale l'intégrale de 1 à e ln x dx. دونك غادي ناخذ هنا عندي جوج دوال، عندي u و v، وحده هي ln والاخرى هي 1. عندنا هنا 1 فوا ln x. دونك الا بغينا نستعملو المكامله بالاجزاء u prime v prime. الوغ بالنسبه ل u، بالنسبه لواحد الداله الاصليه ديال واحد هي x، بالنسبه ل ln المشتقه هي واحد على x. دونك كناخذ هاد دو فونكسيون، وحده كندير ليها لا ديريفي وحده كندير ليها لا فونكسيون بريميتيف ديالها. الوغ i ايغال لانتيغرال ديال واحد ln، واحد ln بمعنى u v بريم، واحد في ln هي u v بريم. دونك يمكن نكتبوها لانتيغرال ديال u v بريم اللي هي واحد في ln هي ln x dx من واحد حتى ل e ايغال. دونك قلنا u v بريم، شندير هنا u v u فوا v اللي هي x ln x de 1 à e moins l'intégrale de 1 à e ديال u prime v اللي هي x fois 1 sur x dx. alors est égal، هذا هو علاش كنقلب هو i.
est égal x ln x من واحد حتى ل موان اختزلو هنا x مع x، تبقى لي لانتيغرال ديال 1 من واحد حتى ل اللي هي لانتيغرال ديال 1 اللي هي x من 1 حتى ل دونك يمكن لي عندي ميم بورن 1 دونك نجمعهم من 1 حتى ل هي x ln x moins x، ou bien نكتبو x facteur de ln x moins 1 de 1 à e. يمكن لينا نحسبوه إلا بغينا. دونك بالنسبة ل e تعطيني log e هي واحد ناقص واحد صفر، موان بالنسبة لواحد تعطيني log 1 هي 0، دونك 0 moins 1 هي moins 1، moins 1 هي plus 1. دونك يمكن لينا نحسبو هاد لانتيغرال دون استعمال l'intégration par partie دون استعمال المكاملة بالأجزاء. دونك نديرو I égale l'intégrale de 1 à e ديال ln x dx égale l'intégrale de 1 à e ديال ln x plus 1 moins 1 غنزيدو واحد ونقصو واحد dx. دونك est égal l'intégrale من واحد حتى ل e ديال هاد x هاد ln x هي x بريم اللي هي واحد فوا ln لا ميم شوز، x بريم ln هي ln بلس هاد 1 هادي هي x فوا 1 sur x، x فوا 1 sur x موان 1 dx. دونك عوضت واحد ب x فوا 1 sur x اللي هي واحد، و ln ب x بريم ln x بريم هي واحد، دونك هي ln نيت. دونك est égal ولات عندي دابا f بريم جي بلس f جي بريم لان هادي هي ln بريم، دونك غادي x بريم ln بلس x ln بريم اللي هي الداله الاصليه ديالها اللي هي x ln x. الوغ الا درتي x ln x بريم تعطيك x بريم ln بلس x ln بريم اللي هي 1 sur x موان الداله الاصليه ديال واحد هي x من واحد حتى ل e من واحد حتى ل e اللي هي x ln x moins x من واحد حتى ل e اللي هي x فاكتور بطريقة أخرى من واحد حتى ل e اللي هي إيكالا 1.